قلنا ال sujet كيف ما كتشوفوا في comment. علاش كتمشي كتعمل واحد الحاجه؟ مثلا شنو اللي كيخليك تقدر تمشي تنوض الصباح وتقرا؟ المهم مرحبا. قلنا شنو الحوايج، نطرح لكم بزاف ديال الاسئلة وتحاول تطرح على راسك نفس هاد الاسئلة اللي غادي نقول لك. OK، شنو اللي كيخليك تمشي تفيق كل صباح مع 7 ولا ما تفوقاش وتمشي تركب في داك الطوبيس ولا تركب في الترام ولا تشد الطاكسي وتمشي تقرا؟ علاش كتمشي تقرا؟ ولا علاش كتمشي لواحد الخدمة كتفيق مع الصباح كتلبسي عليك كتمشي ديما مع 9، خصك توصل مع 9؟ شنو السبب اللي كيخليك تمشي؟ المهم خصك تحاول تسقسي راسك هاد السؤال هذا، علاش، شنو اللي غيخليني انا نمشي نفيق في الصباح؟ الا كنتي كتقول زعما بلي انا نمشي كنقرا غير باش نفاليدي، باش ننجح، باش نمشي نخدم، داكشي راه كاع ماشي انت اللي كتقول، هذيك المجتمع والمحيط ديالك هو اللي فرض عليك تقول يكون عندك ديك الافكار. OK، واللي خلاك تكون كتبغي داكشي. المهم هاد question ديال why، ديال علاش، خصو يجي الجواب من عندك انت من الداخل. OK، يعني ماشي مثلا شي حوايج اللي غتجي تقول لي انا مثلا كنمشي كنوض كنقرا باش نعمل هادي وهادي وهادي. خصك يكون داكشي جاي من الداخل ديالك، مقتنع به، فهمتي؟ شي حاجة اللي غتخليك ديال بصح تفيق في الصباح وتمشي وتخدم ولا تقرا. بحال مثلا الا بغينا نقولوا واحد مثال، مثلا علاش الاب كيمشي كينوض كيخدم كيقرا وهادي باش يجي يوكل ولادو ديال بصح، فهمتي؟ هادي نقدروا نقولوا سبب مزيان، يعني شي حاجة اللي جاية من داخل. اولا مثلا اجي تقول لي علاش انا كنمشي نقرا، ولا المهم كنمشي كنعمل واحد الحاجة X ولا هاد الخدمة غير باش حيت الوالدين ديالي، فهمتي، كنبغي نثبت لهم بلي انني زعما قوي ولا. المهم نتوما فهمتوني شنو كنقصد. المهم بغيتك تسقسي راسك هاد الاسئلة هادو، هاد questions. علاش كنمشي ندير واحد الحاجة؟ علاش غادي نوض نتريني انا، فهمتي؟ علاش غنمشي نتريني؟ علاش غادي نمشي نقرا؟ علاش غادي نمشي نخدم؟ شنو اللي مخليني بصح، فهمتي، نمشي ندير واحد الحاجة؟ ديما سول راسك علاش، شنو ديك، فهمتي، purpose ديالي، شنو اللي غنستافد اللي بصح اللي جاي من الداخل، داك الاحساس. ماشي مثلا تسمع غير ديك الهضرة اللي كتقال اي واحد جا تقول له مثلا علاش مشيتي قصرتي، علاش مشيتي كتقرا هاد ال filière غادي بالضبط، تيقول لك ما حيت زوينة كتعجبني، ولا هاد ال filière هادي الا خدمت فيها غادي نتخلص مزيان، ولا عرفتي ديك الاجوبة السطحيين بزاف. واش فهمتوا شنو كنقصد؟ يعني خصك تحاول تسول راسك ديال بصح شنو انا اللي مخليني ندير هاد الحاجة هادي، فهمتي؟ ما خصو يكون واحد الجواب اللي جاي من الداخل، ماشي واحد الجواب اللي سطحي. شنو اللي كيخلي مثلا واحد يمشي ينوض الصباح، يمشي يتريني على الصباح، ولا اللي يفيق بكري، ولا شنو؟ علاش انا كنبقى جالس كنقرا حتى الليل وكنبقى ندير nuit blanche، فهمتي؟ كنبقى نزيد بزاف الحوايج وكنمشي كندير السوايع هنا وكنجي هنا ونتقاتل هنا نحضر classes اخرين، علاش؟ المهم كنتمنى الواحد يكون عارف هاد القضية ديال علاش، حيت غنحاولوا نفصلوا هاد ال sujet هذا اكثر. دابا بغيتك تزيد تسول راسك تقول علاش ماشي انا هو ديك القرار ديال ال classe، علاش ماشي انا اللي مثلا اللي راسي مثقف وعامر وكنقرا كتب بحال هكا. واش فهمتوا شنو كنبغي نقول؟ تقول مع راسك علاش مثلا ديك الواحد هو اللي احسن مني، مثلا soit في خدمة soit في قرايه، علاش ماشي انا اللي خصني نكون في بلاصتو ولا نكون احسن منه؟ ولا مثلا كيدوز تكون غادي في الزنقه، شنو ما شتي، علاش ماشي انا هو اللي عندي ديك الحاجه؟ فهمتو؟ علاش ماشي انا اللي عندي داك الطوموبيل ولا عندي ديك البلاصة ولا عندي داك الدار ولا عندي داك النوع ديال الصحاب؟ علاش ماشي انا؟ علاش ماشي انا اللي تايق في راسي؟ علاش؟ والله حتى بغيتكم تسولوا راسكم الدراري بحال هكذا، فهمتي؟ جلس مع راسك، هادشي ديرو بوحدك ياك، حاول تبقى تفكر علاش شتي هذا، علاش هادي بقاوت مهمه، حتى درت عليها live كامل ندوي فيه غير علاش. قلت تكون غادي بحال هكا، علاش ماشي انا اللي عندي داك النوع د الصحاب اللي زوينين؟ علاش مثلا ماشي انا اللي كيحترموني الناس؟ علاش ماشي انا اللي واثق في راسي بحال هكذا؟ فهمتي؟ علاش مثلا انا الناس ما كيحترمونيش، كيتنمروا عليا ولا كيقولوا هضره خايبة في الطريق بحال هكذا؟ علاش؟ علاش ماشي انا اللي عندي داك الفورمة؟ علاش ماشي انا اللي كنمشي لداك بلايص زوينين؟ فهمتي؟ علاش انا اللي ما كنلبسش داك اللباس بحال هكا كيف ما باغي؟ علاش؟ فكر مزيان. علاش ماشي انا اللي كنتهلا في والديا؟ علاش ماشي انا اللي كندي والديا بلايص زوينين؟ علاش ماشي انا اللي ما عنديش فلوس باش ما نقدرش نمشي ندير هاد plan وهاد plan وهاد plan وهاد plan؟ Okay، فكر مزيان. علاش ماشي انا اللي كنتهلا في صحتي؟ علاش ماشي انا اللي كنتريني؟ علاش ماشي انا اللي مصالح مع راسي؟ علاش ماشي انا اللي ما موسوش؟ علاش ماشي انا اللي ماشي positif؟ المهم دور داكشي في راسك مزيان. شي questions كاملين تكلس مع راسك، تقدرهم في راسك مزيان، حيت الا عرفتي علاش غتعرف كيفاش. المهم عقلوا هاد الجملة مزيان، الا عرفتي علاش غتعرف كيفاش. ساهل بحال هاد الامور، ساهله بزاف. نيشان شحال من مرة كتكون فهمتي غادي في الزنقة كتبقى تشوف شي حوايج، ولا هادشي الا كنتي كتشوفهم ولا كنتي كاع ما كتشوفهم، تبقى تفكر تقول علاش ماشي انا اللي عندي ديك الحوايج؟ علاش مثلا كاين عند الناس اخرين؟ شي الا فكرتي غير بهاد الطريقة هادي في الدماغ ديالك، جلستي كتبتي هادشي بطبيعة الحال خصو يكون personnel، فهمتي؟ تحاول ما تبارطاجي مع حتى شي واحد، حيت الا جيتي تبارطاجي مع شي واحد يقدر يضحك عليك، يقدر يقول لك انت حماق، ولا يقدر يقول لك كتخربق ولا شي حاجة. ديك الساعات غادي يدخل لك الشك في راسك وما تبقاش مسوق لهادشي. المهم انا كنصحك تحاول دير هادشي بوحدك مع راسك، جلس وفكر مزيان وصور راسك علاش اي حاجة اي حاجة اي حاجة اي حاجة. ديما سول راسك علاش ماشي انا اللي كنسافر؟ علاش ماشي انا اللي كنمشي لهاد البلايص هادو؟ علاش ماشي انا اللي داير شي YouTube channel؟ علاش ماشي انا اللي كنفلوغي؟ علاش ماشي انا اللي كندير هاد المهم علاش انا ماشي انا اللي كنعرض على صحابي؟ علاش ماشي انا اللي كنخرج كنتلاقي مع الناس زوينين بحال هكذا؟ اي حاجة اي حاجة اي حاجة سول راسك علاش. نقدروا نهضروا اللي كيعطي des réponses سطحية، حيت كيخاف من الناس الاخرين يطيحوا بيه ولا يخلعوا. بالنسبة لهادشي اللي قلتي دابا، oui خاصنا نتفكروا حنا فين vraiment. ضرني راسي فاش بغيتي تسولنا علاش. وياه هادشي اللي بغيت انا غير فهمتي، بغيت الدماغ ديالك، حيت فاش غتبقى تسول علاش غيتحل لك الدماغ ديالك، فهمتي؟ ديك الساعات غادي يتحل. شحال مرة كتخرج للزنقه كتشوف شحال هاد الحوايج باغيهم مثلا. حنا شي كل واحد شنو كيبغي. واخا يكونوا شي حوايج كيجيو شي حوايج، واخا يكونوا شي حوايج كيجيو شي واحد الاخر banal بزاف، كنتي كيجيوك مهمين. مثلا تكون غادي في شي بلاصه، علاش ماشي انا اللي كناكل في داك البلاصه؟ ولا علاش ماشي انا اللي كنمشي لداك البلاصة هذيك بالضبط؟ علاش ماشي انا اللي عندي داك الحوايج؟ علاش ماشي انا اللي عندي داك التليفون؟ علاش ماشي انا اللي واثق في راسي بحال هكاك؟ واش انتو فكر، فكر مزيان، خلي الدماغ ديالك يولي كيفكر. المهم نكملو. علاش ماشي انا اللي كناكل healthy food؟ علاش ماشي انا اللي كناكل اللي عندي، فهمتي، système قاد الماكله؟ علاش ماشي انا؟ سول راسك علاش. صافي. اي حاجة سول راسك. كيف ما قلت، الا عرفتي علاش غتعرف كيفاش. المهم faites quoi؟ سمعي سمعي وتعرفي. المهم احنا دابا كنا غاديين، احنا فهمنا في الاول هذيك، فهمنا علاش. دابا غنحاولوا ندوزو واحد questions اللي يخليوك تقدر تعرف ديك your why، فهمتي؟ شتي فاش كتقولها بالدارجة كتجي في شكل كاع ما كتبان واضحة الجمله. okay. المهم غنحاولوا نعرفوا ديك علاش ديال بصح اللي غتخلينا نديرو شحال د الحوايج. المهم انا عندي واحد questions مكتوبين. اول واحد، شنو الحوايج اللي كيخليوك تحس براسك فيك الحياه، فهمتي، alive. المهم شنو مثلا الحاجة اللي كتخليك فاش كديرها كتحس براسك بصح، عرفتي ديك الاحساس كيكون هنا في هاد الجهة هادي، تحس براسك صاحبي بحال شي حاجة شاعله، شي بوله شاعله لداخل. المهم هاد الاحساس هذا فوقاش كنحسو به؟ فاش كنديرو شي حاجة اللي كتكون unique بالنسبة لينا، ماشي بحال اي حاجة، مثلا ماشي بحال مثلا غير اي حاجة زوينة، مثلا تمشي تصدق ولا تمشي دير شي حاجة، ولا المهم شي حاجة كتكون special بالنسبة لينا. okay، غتسول راسك فوقاش اخر مرة حسيتي بداك ال feeling، فوقاش اخر مرة حسيتي بداك ال feeling ديال بصح اللي you are alive لداخل. وكل واحد عنده، المهم كل واحد تكون عنده، فهمتي، answer ديالو، يعني ما كاينش شي حاجة كتنطبق على كلشي. تقدر تكون انت ديك الحاجة اللي كتخليك alive ماشي بحال شي واحد اخر. ايكيغاي هادي في Japanese I think، ياك؟ المهم كنت déjà قريت عليها هادي، وقيلا كاينه في Japanese culture. المهم ما علينا. قلنا شنو الحاجة اللي كتخليك alive، وفوقاش كانت اخر experience حسيتي بها بصح alive؟ مثلا كان شي volontariat ولا كان شي حاجة اللي كتعني لك انت بزاف، سول راسك فوقاش كانت وشنو هي. Je pense que la réponse fondamentale ديال علاش تاخد initiative de commencer وخلاص. المهم حنا غادي ندقه دقه تحاولوا تفهموني شنو كنقصد. Question الثاني، شنو الحاجة اللي تقدر ديرها، فهمتي، تقدر ديرها وتعاود ديرها، اللي تقدر تبان لواحد اخر كخدمة وانت تقدر ديرها فابور. Okay nice. كي هي هادشي finding your purpose in life. Nice مزيان، هادي good answer. المهم نكمل. قلنا شنو الحاجة اللي تقدر ديرها وتعاود ديرها وتعاود ديرها وتعاود ديرها، اللي كتبان واحد اخر مثلا كخدمة ولا يقدر يديرها هو بالفلوس، انت تقدر ديرها وتعاود ديرها فابور. فكر مزيان مع راسك. الحاجة الثالثه، شنو الحاجة اللي تقدر ديرها ياك اللي تخلي الحياة ديال الناس مزيانه وتخلي فحال واحد ال impact في الناس؟ شنو ما كانت، كيف ما كتبان لك هاد الحاجه. المهم حاول تسول راسك هاد ال question باش تولي تفكر، فهمتي؟ okay، خصك ضروري تفكر بحال هكذا. الا جيتي عاد تبقى تخلي الدماغ ديالك غير غادي هكا وصافي، راه كاع ما غادي يولي كيفكر وغادي يبقى مسدود. الا بقى مسدود كاع ما غادي يولي كيفكر حتى في حوايج اخرين من غير هذا. يقدر يبان لك هذا واحد ال sujet معقد شوية ديال finding your why وداك الشيء، هادي معقدة واحد شوية، okay، ولكن غير لزم على راسك بلي انه خصو يولي كيخدم، خصو يلقى اجابات. حيت علاش؟ تقدر تكون دابا عندك 20 عام ولا 18 عام ولا 17 ولا 15 ولا 21 ولا 22 ولا 25، تقدر يجيك هادشي ماشي مهم باش تجاوب عليه، ولكن واحد النهار تلقى راسك عندك 40 عام وانت كاع ما عرفت الاجوبة ديال هادشي. وهذا هو اللي كيخلي بنادم، فهمتي، سوا يكتئب، سوا ينتحر، سوا يطلق، سوا كتلقى الاب كيسمح، فهمتي، كيسمح في الحزاق كامل كيسمح في مراته وكيسمح في ولادو وكيسمح في كل شيء. حيت يقدر يكون كيتعطل باش يعرف هاد why ديال ال purpose ديال ال life، فهمتي، يقدر يعرفها معطل بزاف. ولا عشان كاين بنادم كاع ما كيعرف هادشي، حتى كتلقى حتى كيكبر بزاف كيبقى يدخلوا مع شي اسئلة، عرفتي داك كيقولوا ليه شنو. المهم تنسات لي واحد السمية، اكثرية بنات كيجيهم واحد الاكتئاب منتصف العمر ولا شي حاجة بحال هكذا. المهم في النص ديال العمر ديالك كيجيك بحال واحد الاكتئاب داكشي، حيت كتبقى تسول راسك بزاف، كتبقى تقول لصاحبي شنو انا درت في هاد حياتي، شنو داير، شنو باغي ندير، واش داكشي اللي باغي ندير بصح واش درتو. حيت كيف ما كنقول ديما حنا كنعيشو واحد الطريق كلشي دايرة وكلشي غيديرها، فهمتي. هاد ال generation اللي جايين حتى هما غيمشيو بحال هكا، كتكون صغير كتكبر كتدخل تقرا ابتدائي الاعدادي الثانوي، كدوز la fac كيف ما كانت، مور كدوز ديك la fac صافي كتنجح فيها، كتدخل تخدم في ديك الخدمة على حسب داك الدبلوم اللي خديتي، كتكبر شوية كتزوج، ملي كتزوج كدوز ديك الوقيته زوينة، موراها كتولد صافي، une fois خرج لك واحد الولد مشات لك حياتك، ما كتبقاش عندك حياتك انت، كتولي حياة ديال ديك الولد صافي. ديك الساعات كتولي تكبر، كتبقى تشوف ولادك كيكبروا حداك، ولادك عاوتاني كيوليو يكبروا، الا ما كنتيش موفر لهم الظروف مزيانه يبقاو يسمعوك الهضرة. شي واحد النهار يطلع معاك واحد question تقول دابا انا شنو فين غادي بيا الحياة، شنو الحوايج اللي كان خصني نديرهم وما درتهمش، وعلاش ما درتهمش. ديك الساعة غيكون فات فوت. شي بلا تجلس مع راسك في هاد l'âge اللي كنقول لك انا، ديك 40 عام ولا ما عرفت فيها 35، تجلس تسقسي راسك هاد الاسئلة غادي يكون فات الفوت. ولا ديك الساعة يطلع معاك شي motivation صحيحه، تما فين بنادم كيسمح في العائلة ديالو، ولا كيشبر كيهرب كيطيش، ولا ما عرفت كيطلق، ولا فهمتي بحال هذا امور غادا. okay غنكملو. قلنا ثالث حاجة، شنو الحاجة اللي تقدر ديرها وتخلي حياة ديال الناس زوينة؟ تفهمي. رابع حاجة دي مهمة بزاف، شنو الحوايج اللي كانوا كيعجبوك فاش كنتي باقي دري ولا دريه صغير، فهمتي، فاش كنتي باقي برهوش باقي صغير ديال بصح، ديك 10 years old بحال هكاك، 8 سنين 7 سنين، كاملين كنعقلوا على ديك المرحلة. شنو الحوايج اللي كان كيعجبك ديرهم ديال بصح؟ حيت شنو كيطرا اغلبية بنادم اللي كيكتئب في حياته هو اللي كيخلي داك ال child، داك الدري الصغير اللي لداخل فيه يموت، فهمتي. كتلقى صاحبي بنادم كيش كيولي بحال الروبو صاحبي، مزير cravate costume صاحبي، داكشي. فهمتي، مزير راسها. المشكلة هو كاع ما كيختار داكشي، فهمتي، الظروف ولا الخدمة ولا المحيط كيفرض عليه ديك ال personnalité وكيولي بحال هكاك. بحال دابا تمشي تدوي مع شي مدير ولا شي استاذ ولا شي استاذه، شي واحد خدام في شي بنكه ولا في شي شركه، شي مدير كبير ولا شي poste كبير، كتلقاه صاحبي personnalité ديالو عرفتي كيش داير، خونا داير بحال الروبوت، كاع ما بقى بنادم. ومن بين الاسباب هو كتخلي ديك ال child اللي inside you كيموت. ديك الساعة صافي متي، مبروك عليك. المهم قلنا رابع حاجة، شنو الحوايج اللي كنتي كتحماق ديرهم اللي كنتي باقي صغير، حاول تفكرهم. وواحد الحاجة ما عمرك تخلي داك ال side ديال الطفولة يموت فيك، فهمتي. واخا بنادم كيكبر وداك الشيء، خاصك ديما تخلي واحد ال side ديال like، فهمتي، بحال شي child، بحال شي طفل. المهم ما علينا. خامس حاجة، تحاول تلاحظ شنو الناس كيطلبوا منك ملي كيبغيو مثلا ملي كيبغيوك تتعاونوا في شي حاجة، شنو الحاجة اللي كيطلبوها منك، فهمتي. مثلا شنو ال task، شنو كيقولوا ال task، شنو الحاجة خصك دير. مثلا كيجي عندك شي واحد كيقول لك انا بغيتك في واحد الحاجة، حاول تفكر شنو ديك الحاجة اللي عادة الناس كيبغيوك عليها، فهمتي، كيبغيوك باش تعاونهم. حيت كتكون واحد الحاجة، مثلا شي واحد كيقرا قراي ولا ما عرفت شنو، جاي يقول له شي واحد اجي عاوني، شي واحد مثلا كيعطي ديما الراي ديالو، مثلا شي واحد بغى يشري شي حوايج ولا بغى ياخذ شي حاجة، كيجي ديما كيتشاور معاك بحال هيدا. okay، وانا كنحاول نشرح داكشي، كنحاول نبسطو باش يبقى غادي بشوية بشوية. قلنا تحاول تلاحظ الحوايج ولا الحاجة اللي كيطلبوها منك الناس فاش كيبغيو المساعدة ديالك. المهم سادس حاجة، واحد السؤال هذا كيبان عادي ولكن والله حتى الا ركزتي مع السؤال فهمتي قاصح بزاف. شنو الحوايج اللي تقدر ديرهم الا عرفتي راسك باقي لك عام ما تعيش؟ تخيل معايا مثلا، المهم الله يحفظ، ولكن حنايا غنتخيلو صافي. شي واحد مشى عند الطبيب مثلا قال له فيك شي حاجة X ولا هادي طن طن طن، قال له عندك عام تعيش، شنو الحوايج اللي غتولي مركز عليهم اكثر؟ بلاتي قلنا شنو الحوايج اللي غتولي مركز عليهم اكثر، اللي غتولي كديرهم بزاف. مثلا باقي لك عام ما تعيش، ما من تقد دوز الوقت كثر، فهمتي. شنو الحاجة اللي غتقد ديرها اكثر ما تملش منها بحال هيدا؟ فكر. المهم قلنا حد الان 6 الحوايج، باقي 7. هاد 7 هادي الا جاتك فرصة تعلم الناس شي حاجة، شنو غتعلمهم؟ مثلا تحطات عليك شي فرصة تعلم الناس شي حاجة، شنو هاد الحوايج اللي غتعلمهم؟ بحالاش؟ شنو مثلا اول حاجة لك في البال ديالك؟ تقدر كاع ما تجيك هاد الحاجة وعادي، فهمتي، مش هتحس براسك كاع ما عندك حتى حاجة ولا هادي، ولكن مع ديك ال questions اللي سولت قلت في الاول ديال ال live، ديك اللي عاودتيهم دورتيهم مع راسك مزيان، بقيتي كدورهم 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 كدورهم، ساعتها تعرف حاجة ملاصقه مع اخرى، حاجة ملاصقه مع اخرى، وغتعرف. انا متاكد بلي غتعرف في الاخر الجواب. الا عرفتي الجواب ديال ديك الحاجة حاول ديرها بزاف، ولا ديك الحوايج هما اللي حاول ديرهم بزاف، حيت هادوك هما اللي غيخليوك بصح يكون عندك واحد السبب علاش عايش، فهمتي. ماشي غير عايش وصافي، فهمتي، غير كتاكل كتنعس كتفيق كتمشي تقرا كتجي كتنعس، ولا كتخدم، كتجي كتنعس، صافي. راه هادي ماشي حياه، ما عمرها كانت الحياة بحال هكا، ما عمرها غتكون، فهمتي؟ غا حنايا رجعناها بحال هكا وصافي، الله يسمح لينا. قلنا الا تحطت لك فرصة باش تعلم الناس شي حاجه، شنو هي اول حاجة تجي لك في الدماغ ديالك؟ المهم فكر مزيان، فكر مزيان. هادشي والله حتى كيستاهل تجلس بوحدك، بارك بلانات خاويين، بارك تبقى تسكرولي في انستغرام، تبقى تشوف الشاب ما عرفت شكون داك الشاب، ديك البلايص اصاحبي، داك الشيء راه بزاف اصاحبي، راه مبلوص بزاف اصاحبي، راه ما يمكنش بنادم كيكونسومي داك الشيء اصاحبي. ولكن عادي عادي عادي، بنادم كيكون في واحد l'âge باقي ما نضجش مزيان، خصو فهمتي، خصو يتحاكى يدوز الوقت وصافي. ولكن عادي ما كنهضروش، ولكن انا باغيك ما تبقاش مدوز الوقت ديما بحال هكداك، حيت عاوتاني كتربي واحد ال habit تبقى متبع التفاهة، تقدر تولي عندك عاده، فهمتي؟ ولا ولات عندك عادة باش تبريكيها راه خصك 3 شهور، باش تبني عادة جديدة خصك 6 شهور. فكر. المهم انا كنركز على داكشي، خصك تفكر مزيان. يعني كاع الا كنت تتفرج شي حاجة كتضحكك ولا تضيع فيها الوقت ولا هادي مزيان، ولكن ماشي تخليها، فهمتي؟ ماشي تخليها تبقى تكونسومي لك النهار بزاف ولا تتولي بحال شي بليو. راه حنا كاملين كنبغيو نضحكو ولا فهمتي، كنبغيو ندوزو بعض المرات واحد الوقت بحال هكا وصافي مزيانه، ولكن الا ولات ديما كتولي عاده، ولا ولات عادة صافي عشان خصك باش تحيدها كيف ما قلنا في les lives اخرين، هادي ما شحال خصك دير شحال الحوايج. المهم في الاول سولنا علاش كاين why why not، ياك؟ علاش وعلاش لا. دابا why not now، علاش ماشي دابا مثلا، علاش ماشي دابا، غدا بعد غدا ولا بلا ما تبقى تطول صاحبي. مثلا غدا تنوض غتمشي تدخل تقيد في la salle، غدا تنوض غتولي غتخدم على راسك باش تولي good person، فهمتي؟ من غدا صافي. ولا غدا تحاول كيفاش تطلع، فهمتي، الثقة في النفس ديالك، كاع ما تخلي حتى واحد يبقى يتصل عليك من غدا. حيت علاش بنادم صاحبي راه عندك كلشي، عندك الدماغ، الصحة، كتفكر مزيان، ناقصك حتى حاجة، اللي ناقصك هو تفيق واحد شوية صافي، هادشي اللي ناقصك. خصك كاينه واحد اللعيبة ناعسه، بقيتي ناعس خصها تفيق. انا هادي هي المهمة ديالي صافي. هادشي علاش انا بغي نبقى ندير les lives وداكشي، حيت عندي شي حوايج خصهم يتبارطاجيو، ماشي بحال كاين ناس عارفين هاد الحوايج بحال هادشي اللي كنقول، وكيقول لك علاش انا غنبقى نبارطاجي مع الناس، فهمتي؟ علاش انا نبقى نفيق بنادم ولا غادي نبقى نقول له شنو دير شنو دير. صافي صافي ماشي سوقي حتى شي واحد، خلي داكشي لراسي. علاش نبقى نحمق راسي، نبقى نجي انا نصرح لواحد ونبقى نقول له خصك دير هادي ودير هادي ودير هادي، وسير قرا كتوبة وسير ولي positif وسير فكر في why وسير فكر في علاش وتحرك ونوض هادي تريني وما تبقاش مكتئب. علاش نبقى نحمق راسي انا؟ المهم هنايا عاوتاني نرجعو عندك why، فهمتي؟ يعني كيف ما قلت حنايا فهمتي مقسمين في المغرب هذا، كاين واحد 10% عارفين هادشي مزيان وكيابليكيوه في حياتهم وغاديين مزيان، ما خصهم حتى خير، ما عندهم علاش يبقاو يبارطاجيو بحال هادشي، فهمتي؟ صافي حاجة خدامه ليه مزيان في حياته كيابليكيها كيخليها راسو كيسكت، واش فهمتي؟ ولا كتجبر العكس، كيكون بنادم كيعرف مثلا بحال هاد الحوايج اللي مفيدين كيبارطاجي معاك العكس، كيبارطاجي معاك التفاهة. هذيك بنادم بزاف، هذيك بنادم والله حتى مقوي، كيكون عارف حوايج بحال هكذا وغيجي يبقى يبارطاجي معاك التفاهة، صافي التفاهة التفاهة، وانت كيبان لك هو تافه، فهمتي؟ فاش كتسكرولي ولا فاش كتدخل انستغرام ديالو ولا يوتيوب كيبان لك تافه، ولكن انت هو اكبر تافه. جالس كتفرج فيه، كدير like، كت commenter وداك الشيء. هو لاعب واحد استراتيجي مقوده، هو كيعطيك داك الشيء اللي حامض واللي تافه واللي ما غيفيدك في والو، وهو بوحدو مع راسو كيمشي يقرا كتب اللي غيفيدوه، كيمشي يحضر مع mastermind، داكشي مخبي. وهادو راه معروفين عندنا في المغرب، فهمتي؟ بين ديك الناس اللي كيبانو لك معروفين وتافهين، راه والله حتى مور ديك التفاهة راه كيكونوا مقودين، كيكونوا واحد الناس اخرين. والله les réseaux sociaux ادمان، هذه هي المشكله وخلاص. اللي ما عندوش skills ولا ما نعرف، les réseaux هما اللي كيبانو ليه. عدي دابا خليها الله، هذا واحد ال sujet كبير. المهم دابا حنا كاع ما كنبغيو، فهمتي؟ زعما كيفاش غادي نقول، مشات لي الهضرة اللي كان خصني نقول. هذاك ال sujet اخر ديال بنادم اللي ما عنده ما يدار، ولا ما عنده، ماشي ما عنده ما يدار، ما عارفش اصلا شنو يدير اصاحبي، فهمتي؟ كاين بنادم ما كيفكرش اصلا بلي انه خصو يدير شي حاجه، ما كيفكرش فيها، هي كاع ما كاينه في الدماغ ديالو. هذه هي اخيب حاجه، اخيب حاجه، فهمتي؟ بحال دابا نتخيلوا حنايا الناس بحال هكذا اللي كانوا هما كاع في الدماغ ديالهم هاد ال questions بحال هادو طرحت لكم في الاول ديال ال live، ما عمرو غادي développe، ما عمرو غادي développer، ما عمرو غادي يزيد قدام، ما عمرو غادي يدير حتى حاجة في حياته، حيت اصلا الدماغ ديالو طافي، فهمتي؟ وداكشي اللي كي consommer كيزيد يطفيلو الدماغ ديالو، فهمتي؟ حيت كيزيد ينعسو. واش فهمتو كيفاش القضية غادا؟ يعني كاين بنادم، باش نجيكم نيشان الاخر، كاين بنادم ماشي في الصالح ديالو تبقى تفيق وتفكر وداكشي وهادي حتى تقدر تبقى تنافسو، فهمتي؟ وهذا عاوتاني sujet اخر. المهم كيبان لي لازم نشوف هادشي. المهم اللي بغيت ماشي سمعنا واحد الدقيقة، بغيت تحاول ضروري مور هاد ال live تسالا. المهم سواء الناس اللي كيشوفوا دابا ولا اللي غيشوفوا من بعد، تسالا هاد ال live، تجلس مع راسك، تشبر واقف ستيلو، بقى تسول راسك علاش، بحال اللي سولنا في الاول ديال ال live، علاش ماشي انا اللي عندي هاد الحوايج، علاش ماشي انا اللي كندير هاد الحاجة، علاش ماشي انا اللي مزيان في حياتي، علاش ماشي انا اللي كنصلي، علاش ماشي انا اللي قريب لله، علاش ماشي انا اللي مزيان مع والدي، علاش ماشي انا اللي عندي علاقات مزيانين في حياتي، علاش ماشي انا اللي عندي واحد partner في حياتي زوين، فهمتي؟ علاش ماشي انا اللي كنقرا مزيان، علاش ماشي انا اللي انا تعلمت هاد اللغات بحال هكا، علاش ماشي انا اللي عندي هاد ال skills، علاش ماشي انا اللي كندوي بهاد confidence. سول راسك بحال هيدا صاحبي، فهمتي؟ مورا سول راسك علاش ماشي انا اللي نستاهل، علاش ما نستاهلش. سول راسك بحال هيدا، علاش ما نستاهلش انا تكون عندي هاد الحاجة وهاد الحاجة وهاد الحاجة، شنو ناقصك؟ ما ناقصك حتى حاجة، والو، ما ناقصك والو. شوف عندك الدماغ، عندك الصحة، صافي. وبنادم صاحبي راه كيطلع لي في يوتيوب، انا صاحبي مقطع له يدو صاحبي ورجلو. صاحبي تنسالي اسمو هذاك واحد خونا، غتكونوا شفتوه 100%، متاكد يكون طلع لك شي فيديو. واحد خونا صاحبي كيعوم صاحبي، وكيعوم عباد الله، كيعوم في وسط الماء، عرفتوه داك اللي مقطع له يدو، ما عندوش اليدين ما عندوش رجلين، كيسوق طوموبيل وما حدش شنو اخر كيدير فهمتي، public speaking. انا صاحبي في وسط بنادم في القاعة. شو دابا صاحبي بنادم، باش تعرفوا الدراري والله الا كلشي كيخرج من الدماغ ديالك. خونا مقطع له يدو، ماشي مقطع له يدو، زعما خلق بحال هكذا، ما عندوش حتى اليدين ما عندوش رجلين، وجالس في وسط stage في la scène كبيرة بحال هكذا، كيقول فهمتي، كيدير public speaking. الناس صاحبي كتجبر فهمتي ال salle معمر ب 3000 واحد ولا ما عرفتش شحال 4000 واحد، الناس اللي صحاح، الناس اللي مقادين الشيء. باش تعرفوا صاحبي كيفاش الحياة كيفاش كتمشي، يعني ما عمرك تحتقر راسك تقول انا لا صاحبي انا كاع ما عندي هذا، ولا انا والديا كاع ما عندهم فلوس، ولا انا كبرت في هاد البلاصة هادي في شكل. راه ديما الناس اللي وصلوا في حياتهم اللي داروا شحال الحوايج كبار، كل واحد جا من بلاصة في شكل، فهمتي؟ يعني ماشي هذاك اللي جا من بلاصة زوينة هو اللي كيوصل ديما. شحال من قصة تكون تفرجتهم وداك الشيء، كتجبر واحد بدا من ال zéro ولا بدا من شي. المهم شي عائلة متواضعه، الا ما قلناش فقيره، وصل شي حاجات كبار. وكتلقى عاوتاني العكس، كاين كيكون مثلا عايش des conditions اللي مزيانين، فهمتي، مثلا عائلة ميسوره بحال هكذا، كاين عاوتاني حتى هو كيوصل. في نفس الوقت عاوتاني العكس، كاين اللي كتجبرو مثلا كان عندهم فلوس في عائلتهم وداكشي، وحياتهم مشات شد واحد الطريق خايبه. وهكاك عاوتاني كاين اللي كيكون ما عندوش فلوس وعايش في عائلة فقيرة وما كيوصل لوالو. يعني ما كاينش شي formule، فهمتي، ما كاينش شي secret، كاين شي سر. السر انت كتختارو مع الدماغ ديالك، ولا بغيتي راه كتوصل صافي. يعني هادشي كاع ما فيه الصحة، ولا خصك تكون مكمول، ولا خصك تكون زوين، ولا خصك تكون عندك forme. بنادم صاحبي انا مقطع، انا والله حتى كنشوف انا هذاك هو اكبر motivation ديالي، داك خونا تنسات لي سميتو. المهم شوف انا نشوف سميتو نيكولاس جيمس. المهم فوزيجيتش ولا ما عرفتش ديك السمية هذيك، بلاتي فين كيديروا بلاتي هذا خونا عرفتو، المهم هاي سميتو نيكولاس جيمس فوزيجيتش ولا ما عرفت كيفاش كتقرا. المهم هاد خونا هذا صافي هو لخص هاد الهضرة اللي قلت كاملة. يعني راه ما عندك حتى شي عذر، فهمتي، ما كاين حتى شي عذر والله ما عندك حتى شي عذر باش دير داكشي اللي باغي دير في حياتك. يعني اي بلاصة بغيتي توصل لاي منصب، اي حاجة راك تستاهلها وتقدر توصل، حيت ما ناقصك والو، عندك كلشي، عندك بحال تقول، فهمتي، عندك matériel كامل، فهمتي، matériel اللي خاصك تحتاجو عندك. كيبقى هو خاصك تامن براسك في الدماغ ديالك بلي داكشي قادر توصل له وتحرك تخدم. حيت عاوتاني ماشي غير تامن براسك وتقول OK انا صافي عندي كلشي غادي ندير وغادي نوصل، هادي غا فهمتي بحال النص. كيبقى النص الاخر تتحرك. المهم احنا دوينا في les lives اخرين بزاف. نشوف كان لي يبقى يسول راسو هادشي، لكن المطالة هي اللي كنخليوها تحبسنا. بالنسبة لل procrastination مماطله، انا درت عليها واحد ال live عاوتاني. دابا عرفتي شنو غتلاحظوا؟ دابا حنا نبقاو نقربوا يتسالى رمضان، غنبقى نهضر في شي sujet ات ياك، اي مواضيع غيبان فيهم واحد المشكل غنكون déjà هضرت عليه في les lives الاخرين، فهمتي، حيت داكشي انا عندي مرتب. واش فهمتي؟ بحال دابا هنايا قلنا كاين اللي كيبقى يسول راسو هادشي، لكن المماطله هي اللي كنخليوها تحبسنا. وهادشي ترجع لل live اللي درتو ما عرفتش نسيت، قال هادي شي سيمانه، سميتو procrastination/مماطله، كيفاش توقف المماطله ما تبقاش تماطل وداك الشيء. فهمتي الا كانت عندك حتى حاجة ما تمسك مهما كان الوقت باش ت réaliser certains objectifs. Yes كاينه. هو مهم واو live دغيا كيدوز، دازت 41 دقيقة. كيبان لي بلي داكشي اللي خاصني نقول قلتو كامل. الا كان عندكم شي question ولا شي حاجة مرحبا، تقدروا تسولوني. OK المهم الناس اللي باقي كتفرج، الا كان عندكم شي question ولا شي حاجة تقدروا تسولوا، حيت Sinon راه كيبان لي غادي نحبس بركه. ما بدينا ال live شوية معطلين، ولكن it's okay. غدا كلشي يصبح وقيلا ناعس، ولكن حاولوا هاد ال questions بحال هكذا، حاول تسولهم راسك ضروري، ما تخليهمش يدوزو. ولا كاع ما لقيتي الجواب، تعرف كاين واحد شي حاجة ناقصه، فهمتي؟ بحال شي بازل. عرفتو puzzle؟ هي ديك اللعبة كتبقى تشرك وحده مع وحده حتى كتكمل الصوره. تعرف ديك بازل ناقصينها شي لعيبات، وهذا الشيء اللي هربتي منه دابا غادي تحصل فيهم دابا واحد 5 سنين ولا واحد 10 سنين. كون هاني، فهمتي؟ كون هاني، كون هاني. هادشي كاع ما كيخص الناس الصغار ولا الناس اللي عندهم 20 عام ولا 25 عام. هادشي راه حتى الناس كبار، حتى هما تلقاهم كاع ما عارفين purpose ديال ال life ديالهم، ما عارفينش هاد why هادي اللي درنا عليها ال live، فهمتي؟ تلقى بنادم عنده 40 عام، 50 عام، تجلس تدوي معاه كاع ما غيدير يعطيك شي جواب اللي بصح هو مقتنع به، وشي جواب اللي جاي من داخل. يعطيك شي اجوبه سطحيين كيف ما قلنا في الاول live. Okay، المهم كيبان لي بلي كاع ما كاين حتى شي question، وبحال ديما كنشكر الناس اللي كيبقاو حتى الاخر ديال ال live. I appreciate صراحة هادشي. دابا حنا مبقى والو، رمضان يتقادى، حنا مكملين في ال challenge ديالنا. دابا شحال باقي؟ 8 تقريبا سيمانه يتقادى رمضان. هذاك الشيء بدا غير بحال هكذا. انا بديت واحد ال challenge من الاول ديال رمضان، كنا غنبقى ندير live، كنلزم راسي باش نبقى نهضر في ال sujet. ها هو داكشي داز. باش تعرفوا الوقت كيدوز، والله حتى الوقت دايز دايز. ما عمرك كتبقى حاصل في واحد المرحله، من غير الا قررتي راسك انت تبقى حاصل فيها. يعني هالوقت دايز. انا درت فيه دابا مثلا رمضان، حاولت ندير فيه شي حاجة جديده. سول راسك انت عاوتاني شنو اللي حاجة اللي تقدر ديرها، so مثلا دابا، اليوم، غدا، ولا مور ما يخرج رمضان، حط راسك عاوتاني في شي challenge جديد. ما تخليش ديك الحياة ديما غادا كيف ما هي، داك الروتين ديما كيتعاود، ديك الناس ديما اللي داير بيهم، ديك ال plan اللي كدير مع حياتك ديما انت غادي في ديك الهامستر، ديك اللعبة ديال الهامستر، كتجري والحياة غادا، مزيانش. المهم كيبان لي غادي نوقف ال live حتى هنايا. شكرا بزاف الناس اللي كيتفرجوا، كيبقاو حتى الاخر، عاقل عليكم واحد واحد. اوف، نخليكم حتى غدا ان شاء الله، عاوتاني sujet جديد نهضروا فيه. الاغلبية ديال les sujets اللي غادي يجيو دابا الفوق غادي يكونوا، فهمتي، عمقين شوية ومفيدين بزاف. Les sept règles مفهومين وخاصهم يدخلوا حتى في programme de nos jours. Oui، داكشي اللي كاين. هو نخليوكم السعادين، تبقاو على خير بحال ديما، ديما كنقولها، ونتشوفوا غدا ان شاء الله في ال live ديال غدا بحال الساعة ديال ديما، soit مثلا 12، 12:30، الوحده، بحال هكذا في هاد الشويه. Okay، ما تنساوش راكم شداد بزاف، ونتشوفوا غدا. Peace.